الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ونبيك محمد صاحب الحوض والشفاعة، وسلم يا رب تسليما كثيرا. وبعد، الله جل وعلا خلقنا وخلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا، وكفى بالموت واعظا. والإنسان إذا لم يرعه مصرع الموت فليكبر على قلبه 4 تكبيرات، فإن قلبه قد مات. الموت أيها الإخوة كأس، وكل الناس شاربه، وكل موافي ربه جل وعلا وملاق عمله، فلنعد لذلك اليوم، ولنتذكر في هذه الدنيا حال أهل الآخرة، فريق في الجنة وفريق في السعير، منهم الأبرار ومنهم الفجار، منهم أهل السعادة ومنهم أهل الشقاء والعياذ بالله. وكل ابن آدم وإن طالت سلامته في يوم من الأيام سيحمل على الآلة الحدباء، فسيحمل إلى قبره، فسيوضع في حفرة ضيقة، وأنيسه في ذلك عمله، إن كان خيرا فخير، وإن كان شرا فشر والعياذ بالله. النبي عليه الصلاة والسلام كان يأمر بتذكر الموت، ويقول عليه الصلاة والسلام: أكثروا من ذكر هادم اللذات وهو الموت. وهذا الذكر لأنه يورث في قلب الإنسان الخشية، حيث أنه سينقطع عمله وتقوم قيامته. فنسأل الله جل وعلا أن يحيي قلوبنا وأن يصلحها من هذه الغفلة التي حلت بنا. وفي هذه المجلس، في هذه الجلسة، في هذه الليلة، نتكلم عن حديث السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. الله جل وعلا يختص بتفضيل الخلق، الناس والزمان والمكان والأعمال. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، ففضل الله جل وعلا مكة على غيرها من البلدان، وفضل رمضان على غيره من الأزمان، وهكذا في الأعمال. ففضل الله جل وعلا أعمالا وجعل لها أجورا، ورتب عليها الثواب وجعلها مراتب. ومن أعظم الحسنات تحقيق التوحيد، تحقيق أن لا إله إلا الله، لا معبود بحق إلا الله جل وعلا. ومن ذلك هذه الخصال التي فضلها الله جل وعلا في هذا الحديث، ورتب عليها هذا الفضل العظيم الذي جاء عند الشيخين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، وفي الموطأ من حديث أبي هريرة، أو حديث أبي سعيد الخدري بالشك، وهذا الشك من باب الرواه، ورواه بمعناه سلمان الفارسي.
ولفظه عند البخاري قال صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: الإمام العادل، وشاب نشأ في عبادة ربه، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق أخفى حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عينه. هذا الحديث بهذه الرواية عند الإمام البخاري، ورواه مسلم كذلك بلفظ قريب منه. في هذا الحديث ذكر 7 خصال هي من الأسباب الموصلة إلى أن يكون العبد في ظل الله يوم لا ظل إلا ظله. وهذه 7 نظمها أبو شامة من الأئمة من أعلام الشافعية بقوله: وقال النبي المصطفى: إن 7 يظلهم الله العظيم بظله: محب عفيف ناشئ متصدق وباك مصل والإمام بعدله. هذه 7: الأول محب، والعفيف، والناشئ، والمتصدق، والباكي، والمصلي. والمصلي هو من ذكر الله خاليا. فالصلاة في الأصل الدعاء، وهي داخلة في عموم ذكر الله. والإمام بعدله. قوله صلى الله عليه وسلم 7، هذا العدد لا مفهوم له، يعني ليست هذا الثواب محصور في هذه الأعمال 7، فهناك أعمال كذلك توصل إلى هذا الثواب العظيم. ويدل على ذلك ما جاء عند مسلم من حديث أبي اليسر مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم: من أنظر معسرا أو وضع له أظله الله يوم لا ظل إلا ظله. وإنظار المعسر والوضع عنه لم يأتي في حديث أبي هريرة، ومع ذلك رتب هذا الثواب عليه. فهذا يدل على أن 7 هنا ليست محصورة ولا مقصورة على هذه الأعمال 7، وهناك أعمال رتب الله جل وعلا عليها هذا الفضل، من ذلك إنظار المعسر. والله جل وعلا قال: وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، والوضع عنه يعني التخفيف. وجاء في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم في الرجل الذي لم يعمل من الخيرات لكنه عمل عملا صالحا، والله جل وعلا له الفضل من قبل ومن بعد. فكان مما يقول لفتيانه إذا أرسلهم لأخذ الدين، كان يقول لهم: إذا وجدتم معسرا فتجاوزوا عنه، لعل الله أن يتجاوز عنا. فكان من أمره أن الله جل وعلا عفى عنه وأدخله الجنة. والحافظ رحمه الله، الحافظ ابن حجر، تتبع الأحاديث التي وردت في ذكر الخصال سوى هذه 7، فوجد 10 خصال جاءت في أحاديث انتقى منها
7 هذه أحاديث يقول الحافظ أنها جياد صحيحة ورد فيها هذا الفضل، وهو إضلال الله جل وعلا لأصحابها. ونظم أبو الفضل أحمد بن علي العسقلاني الحافظ ابن حجر صاحب الفتح وصاحب البلوغ، نظم هذه ال7 التي هي غير هذه ال7 التي جاءت في حديث أبي هريرة بقوله: وزد 7 إضلال غاز وعونه وإنظار بعسر وتخفيف حمله وحام غزاة حين ولوا وعون بغرامة حق مع مكاتب أهله. الأول هو الغازي في سبيل الله، فالغازي في سبيل الله له هذا الفضل، وكذلك من أعان غازيا فجهز غازيا له هذا الفضل. وإنظار ذو عسر جاء في الحديث المتقدم، وتخفيف حمله يعني الوضع عنه كذلك له هذا الفضل. وحامي غزاة حين ولوا يعني حامي حماهم، حامي أهل الغزاة حين ولوا. وعون ذي غرامة حق يعني إعانة من عليه غرم، وهذا الغرم كان بحق. والخصلة 7 التي ورد فيها هذا الفضل وهي غير هذه ال7 التي جاءت في الحديث: مكاتب الأهل، وهو العبد الذي يكاتب أهله، فمن أعانه له هذا الفضل. هذه الأحاديث ذكرها الحافظ في جزء أشار إليه في الفتح أنه صنف في الخصال، وسماه معرفة الخصال الموصلة إلى الظلال، لكن هذه الرسالة غير معروفة موجودة في المكاتب. السخاوي كذلك له كتاب في هذا الفن أو في هذه المسألة سماه الاحتفال بجمع أولي الظلال. وأوعب من جمع الأحاديث في هذا الفضل السيوطي في رسالة مطبوعة سماها تمهيد الفرش في الخصال الموجبة لظلال العرش، وهي مطبوعة من مطبوعات دار المنار. قوله في ظله 7 يظلهم الله في ظله، هنا أضاف الظل إليه. وفي رواية عند سعيد بن منصور في السنن وإسنادها حسنه الحافظ ابن حجر والسيوطي، قال 7 يظلهم الله في ظل عرشه، فقيد الظل وأضافه إلى العرش، فعلمنا أن هذا ظل العرش، في ظل العرش. وهذا الظل أيها الإخوان إما أن يكون يوم القيامة، يوم أن تدنو الشمس من الرؤوس ويشتد حرها ويحتاج الناس إلى الظل، فهؤلاء يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. أو يكون هذا الظل في الجنة كقوله تعالى: وندخلهم ظلا ظليلا في ظله. وجاء عند أحمد كذلك من حديث أبي قتادة: من نفس عن غريمه أو محى عنه كان في ظل العرش يوم القيامة. والحديث حسنه البغوي. العرش له ظل يستظل به من يشاء الله من عباده، فنسأل الله جل وعلا أن نكون من أصحاب هذا الظل. قوله صلى الله عليه وسلم: الإمام العادل، وفي رواية إمام عدل. العادل اسم فاعل من العدل. وأحسن ما قيل في تفسير العدل هو وضع الشيء أو تتبع أمر الله، ووضع الشيء في موضعه، أن يتتبع الإنسان أوامر الله.
من غير إفراط ولا تفريط. هذا هو العدل. أعظم العدل أيها الإخوة أن يعبد الله، أن يعبد الله الذي خلقنا، هو أعظم العدل. هذا الإمام العادل. والمراد بالإمام العادل يعني الأمير، الإمامة العظمى أو السلطان. ويلتحق بذلك، يلتحق بالإمام والسلطان كل من ولي شيئا من أمور المسلمين، حتى المرأة في بيتها، حتى المرأة مع أولادها. اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. النبي صلى الله عليه وسلم قال كما عند مسلم من حديث عبد الله بن عمرو: إن المقسطين عند الله يوم القيامة على منابر من نور عن يمين الرحمن هم الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا. فهذا دال على أن العدل له هذا الفضل، وأن هذا ليس محصورا في الإمامة العظمى، وإن كان الإمام الأعظم يدخل في ذلك دخولا أوليا. والأئمة على 3 أقسام: إما عادل وهذا دونه خرط القتات، وإما جائر، وإما ظالم، وإما كافر. جائر، ظالم، وإما كافر. أما العادل فهذا يطاع ويسمع فيما أمر من أمر الله جل وعلا. وأما الجائر فهذا يسمع له ويطاع فيما أمر من طاعة الله، فإن أمر بمعصية الله فلا طاعة لبشر، وفي اللفظ المشهور لمخلوق في معصية الخالق، لكن لا تنزع يد من طاعة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث البخاري: من كره من أميره شيئا فليصبر فإنه من فارق الجماعة مات ميتة جاهلية. وأما الكافر فهذا يخرج عليه إذا كانت هناك قدرة، والذي يقدر هذا الأمر هو أهل العلم. وقوله صلى الله عليه وسلم: وشاب نشأ في عبادة الله، في عبادة الله عز وجل. هذا الشاب لم تعرف له كبوة، نشأ في طاعة الله في المساجد، نشأ وهو معظم لشعائر الله، معظم لهدي النبي صلى الله عليه وسلم، متبعا لأثره عليه الصلاة والسلام. خص الشاب دون غيره أيها الإخوة، لأن الشاب عنده من القوة التي تغالب وتدفعه إلى فعل الهوى ما ليس عند غيره، ولذلك خصه بهذا الأمر: شاب نشأ في عبادة الله عز وجل. في رواية يعني ملازمة العبادة مع وجود هذه المدافعة، والتي هي مظنها مرحلة الشباب، هذا أدل دليل على غلبة التقوى، هذا دال على وجود التقوى عند هذا الشاب. في رواية: حتى توفى على ذلك، يعني نشأ في عبادة الله حتى توفى على ذلك، والإشارة ذلك يعني من الطاعة، مات وهو في طاعة الله جل وعلا. في حديث سلمان قال: أفنى شبابه ونشاطه في عبادة الله. وقوله صلى الله عليه وسلم: رجل قلبه معلق في المساجد، هذا إما من التعليق، وهذا كضرب المثل، ومثاله كالقنديل المعلق بالمسجد. والمناسبة
بين هذا القلب المعلق بالمسجد والقنديل طول الملازمة. الذي يعلق هو القنديل ونحوه، وهذا القلب معلق في المساجد. المناسبة بين الأمرين هو طول الملازمة للمساجد. إذا خرج كما جاء في رواية، إذا خرج منه عند مالك حتى يعود إليه، معلق قلبه بالمساجد. ولذلك يا إخوان إذا خرجت من المسجد فانوي الرجوع إليه، وهذه فائدة. إذا نويت هذه النية كنت بإذن الله من السبع الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. إذا خرجت من المسجد فانوي الرجوع إليه. معلق في المساجد إما من التعليق أو من العلاقة التي هي أشد الحب. قلبه محب للمساجد، معظم لبيوت الله، لا يكاد يخرج من المسجد إلا وقلبه يحن ويرق للرجوع إلى بيوت الله. وانظر إلى أحوالنا يا إخوان مع المساجد، ما يكاد أحسن واحد منا يدخل المسجد إلا عند الأذان، إذا أذن المؤذن، وأكثرنا يدخل عند تكبيرة الإحرام أو بعد ذلك، فالله المستعان. وقوله صلى الله عليه وسلم ورجلان تحابا بالتشديد أصلها تحاببا. رجلان تحابا في الله، يعني كان الباعث على هذه المحبة الله جل وعلا. وهذا من أوثق عرى الإيمان، أن يحب الإنسان لله. إذا قرب يقرب لله، لا يقرب لشكل ولا لحسب ولا نسب ولا لاتفاق في أمر فكري، وإنما يقرب لله ويبعد لله. إذا أحب لله، وإذا أبغض لله. فهو من الله وإلى الله. يحب المرء لا يحبه إلا لله. ولذلك هذه الخصلة العظيمة من كانت في قلبه وجد بها حلاوة الإيمان، كما جاء في حديث أنس: 3 من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. جاء في رواية قال كل منهما للآخر إني أحبك في الله. وهذا أمر مشروع. إذا أحب الإنسان رجلا في الله المشروع له أن يقول يا فلان إني أحبك في الله، كما أمر النبي صلى الله عليه وسلم رجلا بذلك، فصدر على ذلك، اجتمعا على ذلك. والإشارة اسم الإشارة يرجع إلى المحبة. اجتمعا على ذلك، على هذه المحبة، وافترقا عليها. هذه المحبة محبة دينية يا إخوان، ليست لأجل الدنيا. ولذلك محبات الدنيا تتقطع، أوصالها منقطعة. أما المحبة في الله فهي باقية في الدنيا والآخرة. ولذلك قال الله جل وعلا: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. هذه المنزلة هذه المصافاة والمودة تكون في الدنيا وتكون في الآخرة، بخلاف محبة الدنيا فإنها في الدنيا وكثيرا منها ما تزول. إذا زالت المصلحة زالت هذه المحبة. وقوله صلى الله عليه وسلم: ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال. طلبته في رواية إلى نفسها، هذا الطلب كان إلى نفسها، والظاهر أنها طلبته للفاحشة، للزنا والعياذ بالله، ولكنه تذكر الله فقال إني أخاف الله. وقال بعض العلماء، وهذا ضعيف، أنها طلبته للزواج. المرأة طلبته للزواج فامتنع إما
لأنه يخاف أن لا يؤدي لها حقها لاشتغاله بالعبادة، أو أنه يفتتن بها عن عبادة الله عز وجل فترك ذلك. والأول أظهر، وهو أنها دعته إلى الفاحشة. ووصفها بذات حسن ذات منصب وجمال. المنصب هو الأصل أو الشرف وجمال، وهذه المرأة التي هذه أوصافها تكون النفس متحركة إليها، لا سيما وأنها هي التي دعت. والصبر على هذا الأمر من أعلى المراتب التي تدل على الصديقية وتدل على الإحسان، أن يعبد الإنسان ربه كأنه يراه. يوسف عليه الصلاة والسلام دعته امرأة العزيز، فكان من أمره أنه قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي، فامتنع خوفا من الله فقال إني أخاف الله. قوله إني أخاف الله إما بلسان حاله، يعني قال إني أخاف الله لقلبه ليزجره عن إتيان المرأة، وإما أنه قال بلسان المقال، قال بلسانه إني أخاف الله. ولا مانع من الأمرين. قوله ورجل تصدق أخفى هكذا بلفظ الماضي عند البخاري، وفي رواية فأخفى، وفي أخرى تصدق بصدقة فأخفاها، ونكر الصدقة ليشمل القليل والكثير. تصدق بصدقة فأخفاها، هذه الصدقة سواء كانت قليلة أو كثيرة أخفاها. وسبب الإخفاء الإبعاد عن الرياء حتى لا يكون لنفسه حظ. ودل على ذلك قوله بعد ذلك حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. أنفق هذا الرجل وتصدق بذلك. ويشمل كذلك التنكير، تصدق بصدقة فأخفاها، ظاهره أنه يشمل الصدقة المفروضة التي هي الزكاة، والصدقة المتطوع بها المندوبة. إلا أن العلماء كالنووي رحمه الله ونقل ذلك الحافظ وأقره أن الزكاة المفروضة الأولى إظهارها، حالها كحال الصلاة المفروضة لأنها من شعائر الله. والنبي صلى الله عليه وسلم قال أفضل الصلاة صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة تظهر وتصلى في المساجد، أما النفل فيصليها الإنسان في بيته. كذلك الزكاة. وقوله حتى لا تعلم شماله، تعلم أو تعلم شماله ما تنفق يمينه. جاء في رواية عند مسلم حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله. هذا قلب من بعض الرواة. والصحيح في لفظ الحديث حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، لأن العطاء يكون باليمين. والمقصود من ذلك إخفاء الصدقة حتى لا تعلم الشمال مع قربها من اليمين وملازمتها له، لا تعلم هذا الإنفاق ولا هذه الصدقة، فيخرج الإنسان في ليل بهيم لا يعلم به أحد إلا رب العالمين، يخبئ هذه الخبيئة لعله أن يتذكرها في يوم القيامة ويسأل الله جل وعلا بها أنه أنفق وأخرج لله، لا أحد يراه ولا أحد
يسمع به إلا رب العالمين. قوله ورجل ذكر الله خاليا، ذكر الله إما بقلبه من التذكر، يعني تذكر الله بقلبه، أو هذا الذكر بلسانه، ذكر الله بلسانه. وأعظم الذكر ما توافق عليه القلب واللسان. خاليا يعني في خلوة، ذكر الله خاليا، في خلاء في بعض الروايات، يعني في خلوة. أو المقصود خاليا من الالتفات لغير الله، خاليا من الالتفات لغير الله، ومتذكر الله جل وعلا وإن كان في ملأ. ذكر الله وبكى وإن كان في ملأ، لكن ليس في قلبه أحد إلا رب العالمين جل وعلا. هذه مراتب عظيمة ومنازل كبيرة جدا، نسأل الله جل وعلا أن يكتب لنا من فضله وإحسانه. وقوله ففاضت عيناه، فاضت عيناه يعني من الدمع، وأسند الفيض إلى العين، فاضت عيناه للمبالغة، مع أن الذي يفيض العين أو الدمع، الدمع يا أخوان، الذي يفيض الدمع. قال ففاضت عين، أسند الفيض إلى العين للمبالغة في ذلك، حتى أن العين من شدة البكاء كادت أن تفيض وتخرج. هذا الحديث ذكر فيه النبي صلى الله عليه وسلم رجل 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 رجل، ولم يذكر المرأة. المرأة تدخل في هذا الخطاب. ذكر الرجل في الحديث لا مفهوم له، فالمرأة تدخل في هذا الخطاب ولها هذا الفضل إن فعلت ذلك، إلا في الإمام العادل إن حملنا الإمام العادل على الإمامة العظمى، لأن المرأة ليس لها أن تتولى زمام الإمامة العظمى، كما قال صلى الله عليه وسلم لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. وإذا لم نحمل هذا وعممنا المعنى كما تقدم، وأن كل من ولي شيئا يلتحق بالإمام العادل في هذا الفضل، وذكرنا ما يؤيد ذلك، فالمرأة في رعايتها وعدلها لأبنائها تدخل في هذا الخطاب. كذلك المرأة لا تدخل في خصلة ملازمة المسجد، لأن أفضل صلاة المرأة في بيتها،